السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن التهابات المسالك البولية، واحنا النهاردة هنتكلم عن هذا الموضوع، وده موضوع يخص الرجال والسيدات، وأيضا الناس اللي عندها سكر، وأيضا الحوامل، وأيضا كبار السن. احنا هنتكلم عن الموضوع دهوت ونبحث مع بعضينا ونشوف ايه هي اسبابه وتشخيصه وطرق علاجه. بالنسبة لالتهابات المسالك البولية بينقسم لقسمين: قسم سفلي وقسم علوي. القسم السفلي خاص بالتهابات المثانة، وده المريض بيحس فيه ان هو في ألم أثناء التبول، او عنده حاجة ملحة ان هو يتبول كل شوية، او في بعض الاحيان بيحصل ألم اسفل البطن، او ساعات المريض يحس ان هو عايز يتبول لكن في الواقع المثانة فاضية ما فيهاش بول. كل الحاجات دي او الاعراض دي خاصة بالجزء السفلي وبنسميه التهابات المثانة. ايضا في التهابات خاصة بالجزء العلوي اللي هو التهابات الكلى. التهابات الكلى بتيجي بسخونية، وفي بعض الأحيان ألم في أحد الجوانب أو في الجانبين، وفي بعض الأحيان أيضا الشخص دوت بيصاب أيضا بالأعراض اللي احنا ذكرناها الخاصة بالجزء السفلي اللي هو التهابات المثانة. يعني أيضا ممكن يعاني من ألم أسفل البطن، ألم أثناء التبول، تكرار للتبول أو الحاجة الملحة إن هو يتبول. هذه الالتهابات موجودة أكتر عند البنات والسيدات أكتر منها عند الرجال، وده نتيجة إن مجرى البول عند السيدات قريب جدا من فتحة الشرج، وأيضا بالنسبة للسيدات اللي هي فوق سن ال50 بيحصل عندهم ضمور في المهبل في بعض الأحيان، وأيضا بتقل البكتيريا الحميدة في المهبل، وده بيعرضهم أكتر لعدوى التهابات المسالك البولية. أيضا بالنسبة للسيدات اللي هم ما بين سن 20 و50، العلاقة الزوجية لها دور وسبب من ضمن الأسباب اللي بتؤدي إلى التهابات المسالك البولية، وبالتالي احنا بننصح بالنظافة الشخصية قبل وبعد العلاقة الزوجية للنساء وأيضا للرجال، وبننصح أيضا بالتبول بعد العلاقة الزوجية. ده بيقلل من تكرار حدوث التهابات مسالك بولية عند السيدات. أيضا نحب ننوه على أن في بكتيريا مختلفة هي اللي ممكن تؤدي إلى التهابات المسالك البولية، لكن أهمهم الإيكولاي أو الإشريشيا كولاي. لكن ممكن يحصل التهابات نتيجة أنواع أخرى زي البروتياس زي الكليبسيلا، ممكن تؤدي إلى التهابات المسالك البولية، ولكن دي أكتر عند الناس اللي هم عندهم مركبين قسطرة بولية، بيحصل عندهم هذه المشاكل أكتر. ممكن أيضا بعض الفيروسات ممكن تؤدي إلى التهابات في المسالك البولية، أو بعض الفطريات ممكن أيضا تؤدي إلى التهابات في المسالك البولية. طيب بالنسبة للتشخيص بتاع التهاب المسالك البولية، ده بيعتمد أولا على إن احنا بنسمع شكوى المريض، وفي نفس الوقت بنعمل كشف على المريض، وفي نفس الوقت بنعمل نوع من انواع تحاليل على اساس نطمن نشوف نعمل تحليل بول. في بعض الاحيان بنعمل مزرعة بول، في بعض الاحيان بنعمل اشعة تلفزيونية على البطن، ممكن يظهر فيه حصوات في المثانة، او ممكن تكون في حصوات
في الكلى، ودي بتشجع اكتر على حدوث التهابات المسالك البولية. وفي بعض الاحيان بنعمل اشعة مقطعية على المسالك البولية بدون صبغة، على اساس لو شكينا ان ممكن يكون في حصوات موجودة في الجهاز البولي. طيب بالنسبة للناس كبار السن، بالنسبة لكبار السن الشكوى بتاعتهم في بعض الأحيان ما بيكونش زي الشخص العادي، لا، ساعات في بعض الأحيان بيحصل نوع من أنواع السخونية، في بعض الأحيان بيحصل نوع من أنواع سلس البول، وفي بعض الأحيان سلس البول معناها إن هو ما بيقدرش يتحكم في التبول، وفي بعض الأحيان بيحصل نوع من أنواع فقدان الوعي، وبالتالي بيبقى في صعوبة في تشخيص هذه الحالات. لكن لازم الدكتور بينتبه إن ممكن تكون هذه الأعراض نتيجة التهاب في المسالك البولية. بالنسبة للسيدات الحوامل، أيضا معرضين إن هم يحصل لهم التهاب في المسالك البولية. ليه؟ لأن الهرمون اللي هو الأنثوي البروجسترون بيؤدي إلى ضعف في عضلات المثانة وضعف في عضلات الحالب، وده بيؤدي إلى ارتجاع البول من المثانة للحالب، وده بيشجع على حدوث التهابات في المسالك البولية. أيضا بيحصل ضغط من الرحم على الحوض، وده أيضا بيؤدي إلى زيادة في ارتجاع البول للحالب، وده بيؤدي إلى ممكن يؤدي إلى سخونية عند الحامل، ممكن أيضا يؤدي إلى التهابات في الجزء السفلي في المثانة. وإحنا بننوه هنا هو على إن وجود بكتيريا، حتى لو هذه البكتيريا في البول مش عاملة أعراض، لكن لازم نديها علاج خصوصا في السيدة الحامل، لأن احنا لو سيبنا هذه البكتيريا في البول ده ممكن يؤدي إلى أن الطفل يولد قبل ميعاده، وممكن السيدات الحوامل دول يصابوا بالتهابات في الكلى، وده ممكن يشجع على ارتفاع ضغط الدم، وممكن يؤدي إلى تسمم حمل. وبالتالي السيدة الحامل بننصح بإعطائها مضادات حيوية لو لقينا بكتيريا في البول. لكن في بعض الأحيان الحالات الأخرى اللي هي مش حامل، يعني لو لقينا بكتيريا موجودة مثلا عند شخص عنده مثلا مشكلة في الجهاز العصبي، وهذا الشخص لقينا عنده بكتيريا في تحليل البول وما بيشتكيش من أعراض، ممكن ما ندلوش علاج ونسمي الحالة دهيت وجود بكتيريا في البول بدون أعراض. طيب بالنسبة لهذه الالتهابات ممكن تتلخبط معانا مع حالات أخرى. يعني مثلا ممكن السيدة دهيت تشتكي من آلام أسفل البطن، لكن ما يكونش عندها التهابات في المسالك البولية، ممكن يكون عندها التهاب في عنق الرحم، أو ممكن يكون عندها التهابات في المهبل. وبالتالي لازم نفرق كويس ما بين التهاب المسالك البولية وهذه الالتهابات. أيضا بالنسبة للرجال الكبار في السن ممكن يكون عنده التهابات في البروستاتا، مش شرط ان هو يكون عنده التهاب في المسالك البولية. ايضا في بعض الناس بيجي لها ألم اسفل البطن نتيجة التهابات في المثانة، وهذه الالتهابات مش بسبب بكتيريا، لا، خصوصا عند السيدات نسميها interstitial cystitis، دي اساسا غير معروفة السبب، واحنا لما بنعمل تحليل بول ما بنلاقيش صديد ولا بنلاقي دم في البول، ولما بنعمل مزرعة ما بنلاقيش ميكروبات. ايضا في بعض الحالات بنلاقي دم في البول،
ده ممكن يكون ناتج عن التهابات المسالك البولية. وأيضا في بعض الأحيان الحالات اللي هي عندها أورام في المسالك البولية، أو الحالات اللي هي بتاخد كيماوي أو إشعاع، ممكن ده يؤدي إلى حدوث دم من المثانة، ونسميها هيموراجيك سيستايتس. طب إيه هو العلاج بالنسبة لحالات التهابات المسالك البولية؟ طبعا العلاج اللي بيقرره الطبيب المعالج، وبتختلف من حالة لحالة. أحب أنوه أيضا أن بالنسبة للأطفال، الأطفال الصغيرين قوي بيبقى في صعوبة في تشخيص التهابات المسالك البولية، لكن احنا بنعرفها أكتر لما بنلاقي أن الطفل عنده سخونية. وأيضا الأطفال اللي هم سنهم حوالي 4 سنين أو 5 سنين ممكن يحصل لهم سلس بولي، وبالتالي احنا بنقدر نعرف إذا كان الطفل ده عنده التهابات مسالك بولية، وبنتأكد من التشخيص عن طريق عينة من البول بنفحصها وبنشوف إذا كان في صديد ولا لأ، وبنعمل في بعض الأحيان مزرعة بول عشان نتأكد من التشخيص. طيب بالنسبة للعلاج، أهم شيء الوقاية، وبالتالي احنا بننصح بكثرة السوائل. كل ما شربنا مية كتير كل ما ده يساعد الكلى في التخلص من الميكروبات. ايضا بنشجع على الذهاب للحمام. مجرد ان انت عايز تتبول يبقى لازم تروح الحمام، ما تنتظرش. ايضا لقينا ان التوت البري بيجيب نتائج كويسة جدا بالنسبة لان هو بيمنع تكرار حدوث التهابات المسالك البولية. ايضا فيتامين ج مفيد بالنسبة لعدم تكرار التهابات المسالك البولية. بنشجع على الوزن المثالي، لان السمنة ثبت ان السمنة بتؤدي الى زيادة في التهابات المسالك البولية. ايضا بنشجع على ان الشخص يشرب ألبان وياكل زبادي، لان هذه الألبان والزبادي بتشجع على وجود بكتيريا حميدة في الجهاز الهضمي والقولون، وده بيؤدي إلى عدم وجود إمساك، وده بيساعد في عدم تكرار التهابات المسالك البولية. كذلك بنشجع على النظافة الشخصية قبل العلاج، قبل العلاقة الزوجية وبعد العلاقة الزوجية، والنظافة الشخصية بوجه عام. وخصوصا بننبه ان السيدات تهتم بالنظافة الشخصية، وخصوصا لان بالنسبة للسيدات زي ما قلت مجرى البول قريب جدا من فتحة الشرج. ايضا بالنسبة للعلاج بحالات التهابات المسالك البولية بنعتمد على المضادات الحيوية، وفي انواع كثيرة من المضادات الحيوية بتجيب نتائج كويسة جدا مع التهابات المسالك البولية. ولكن ده بيعتمد ايضا على التشخيص السليم، وايضا بيعتمد ايضا على الطبيب المعالج. بيشوف اذا كان ده طفل بيديله العلاج المناسب، او اذا كانت دي امرأة حامل بيديها العلاج المناسب للحالة بتاعتها. يبقى على حسب الحالة نفسها، وبعض الاحيان على حسب مزرعة البول. طيب بالنسبة للحالات اللي هي بيحصل لها نوع من انواع التهابات مسالك بولية مزمنة، في بعض الاحيان بنلجأ لاعطاء مضادات حيوية بجرعات قليلة لفترات طويلة لمنع تكرار هذه الالتهابات المتكررة المزمنة. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.